السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا كاملين بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كما شفتوا معنا في العنوان ديال الفيديو، من غدا ان شاء الله ايطاليا غادي تولي منطقه برتقاليه، يعني 2 و3 و4 ممكن تخرج من الدار ديالك بلا ما تحتاج تخرج معاك الورقه الاستثنائيه. فغادي نشوفوا كل التفاصيل في هذا الموضوع، واش نقدروا نخرجوا على البلديه ديالنا، واش المحلات ديال الحوايج غادي يكونوا حالين. غادي نجاوبوا على جميع الاسئله ديالكم في هذا الفيديو. غادي نشوفوا الشركه ديال الطيران الجويه ريانير اللي كتحط واحد الاشهار في الصفحه الرسميه ديال الفيسبوك ديالها، اللي كتحط واحد الاشهار بطريقه غير مباشره اللي كتقول لك الا بغيتي تسافر معنا جيب معاك الجواز اولا الباسبور ديال اللقاح. كما شفتوا معنا في الفيديو السابق اللي كنت هضرت عليه، قلت لكم راه غادي يولي واحد الباسبور على شكل دفتر صحي، يعني ضروري تهزو معاك الا بغيتي تسافر. فغادي يولي الاسم ديالو الباسبور الصحي. فهنايا الاشهار اللي قالك جيب معاك الباسبور الصحي اولا بقى في الدار ديالك، يعني كيقولوها بواحد الطريقه غير مباشره. غادي تشوفوا معنا الصوره اولا الاشهار اللي نزلت الشركه ديال الطيران. في هذا الفيديو غادي نشوفوا المديريه ديال الاحوال ديال الطقس اللي كتحضر الناس وكتقول لهم من غدا غادي يبدا يطيح الثلج في الطاليان، خصوصا الناس اللي كيسكنوا في الشمال اولا في الجهه ديال لومبارديا. وحتى من الرئيس ديال بلديه كومو اللي كيطلب من المواطنين ديالو اولا الناس اللي ساكنين في كومو انهم ما يخرجوش غدا، حيت كيقولوا اولا كيتوقعوا انهم من غدا الجو في الطاليان غادي يتخربق. حتى في المدينه ديال ساردينيا اللي كاينه في الجنوب اللي كيتوقعوا اولا كيقولوا غادي يكونوا فيها عواصف، وقال لك حتى الامواج ديال البحر اللي غادي يوصل الارتفاع ديالها حتى 5 متر. اما في المدينه ديال كامبانيا اللي كيتوقعوا كيقولوا غادي يكون البرد بزاف. اما في المدينه ديال ميلانو اللي قال لك بدات كتنزل فيها درجه ديال الحراره، وحتى المدينه ديال ليغويري اللي كيقولوا غادي يطيح فيها الثلج بزاف وغادي يكونوا فيها العواصف. حتى نابولي حتى هي اللي غادي يكون فيها البرد والشتا. فهاد الايام هذه قال لك غادي تهبط درجه الحراره اللي بزاف وغادي يكون واحد البرد قاصح. كنتمنوا يا ربي هاد 2020 تخرج بخير وعلى خير، حيت هاد الايام الاخرى كيف ما كتعرفوا ايطاليا كان كيضرب فيها الزنزال بزاف، كنضرب في ايميليا رومانيا، في ميلانو، في الجنوب. الله يخرج هذا الشيء بخير وعلى خير. دابا غادي ندوزو نشوفوا بالنسبه لغدا. قال لك ايطاليا غادي تولي منطقه برتقاليه، يعني غدا غادي تكون 28 و29 و30، يعني المده ديال 3 ايام كيف ما جاوا في الصحف الايطاليه. غادي تكون باوزه، يعني غادي تكون واحد الاستراحه اللي يمكن لينا نخرجوا من الدار ديالنا بلا ما نحتاجوا الورقه الاستثنائيه. اول حاجه اللي غادي تبقى وما غاديش تبدل، حيت كانت حتى فاش كانت ايطاليا منطقه حمراء اللي هو الحظر ديال التجول، يعني ممنوع تخرج مع 10 ديال الليل حتى 5 ديال الصباح، يعني 10 تاع الليل تكون في الدار ديالك. في حاله الا بغيتي تخرج مع 10 ديال الليل فخاصك ضروري تهج معك الشهاده الذاتيه او لا شهاده استثنائيه اللي غادي يكون ضروري السبب ديالها، واش غادي للخدمه او لا غادي للسبيطار لا قدر الله. وحاجه اخرى بالنسبه للمحلات، قال لك غادي يبقاو حالين حتى ل9 ديال الليل. اما بالنسبه للقهاوي والريستورات والمطاعم وحتى المحلات اللي كيبيعوا الجيلاتو فهادو غادي يكونوا حالين، ولكن ما يمكنش انك تجلس عندهم الا جابوا لك الحوايج للدار، يعني تقدر دوموندي وتوصلك الماكله للدار. اما بالنسبه للناس اللي غدا بغا يخرجوا على البلديه ديالهم، ففي حاله الا كنتو كتسكنوا في بلديه اللي صغيره اللي مدينه ماشي كبيره فيمكن لكم تخرجوا عليها، ولكن خاص السكان ديالها ما يكونوش فايتين 5000 نسمه. اما بالنسبه للناس اللي كيسكنوا في المدن كبار وباغيين يخرجوا على البلديه ديالهم فغدا ما يمكنش لكم انكم تخرجوا على البلديه ديالكم، حيت ايطاليا باقا منطقه برتقاليه حتى تدوز المنطقه الصفراء عاد باش يمكن لك تخرج على البلديه ديالك. في حالة إلا كانت عندك شي حاجة ضرورية ومهمة وخاصك ضروري تخرج على البلدية ديالك، فهنا غادي تحتاج الورقة اللي هي شهادة استثنائية أو الشهادة الذاتية اللي غادي تكتب فيها شي حاجة اللي كتبرر لك واللي خاصك ضروري، سواء عندك رونديفو في السبيطار أو لا عندك خدمة أو لا عندك بونتامينتو على حسب الوراق باغي تقادو الوراق ديالك، يعني أي حاجة اللي غادي تبرر لك فهنا غادي تديرها في الشهادة الاستثنائية. فهنا ايطاليا غادي تولي منطقه برتقاليه من نهار 28 29 و30، وغادي تعاود عاوتاني تسد وترجع منطقه حمراء اللي غادي تبقى من 31 حتى 3 يناير. غادي تعاود عاوتاني تحل مره اخرى
وغادي تدوز المنطقه برتقاليه نهار 4 يناير، وغادي عاوتاني يعاودوا يسدوا، غادي ترجع منطقه حمراء غادي تسد نهار 5 و6 يناير. اما نهار 7 يناير صافي غادي تولي منطقه برتقاليه، ديك الساعه ما غاديش يبقى السدان. ودابا غادي ندوزو نشوفوا الشركه ديال الطيران الجويه اللي نزلت الصوره في الصفحه الرسميه ديالها اللي كتقول خاصك ضروري دير التلقيح باش يمكن لك تسافر. يعني في هذه الحاله غادي يولي التلقيح اجباري ضروري الا بغيتي تسافر. فبالنسبه للمغرب راه خرج وقالها، قال الا بغى شي واحد يخرج خارج المغرب خاصو ضروري يدير التلقيح، وكيف ما قالوا غادي يكون واحد الجواز سفر صحي، يعني باسبور اللي صحي. اما بالنسبه لاوروبا حاليا كتقول غادي يكون اختياري، ولكن اليوم هاد الشركه ديال الطيران اللي خرجت وقالت التلقيح غادي يكون ضروري الا بغيتي تسافر. يعني حاليا باقي الاتحاد الاوروبي او اوروبا مازال ساكتين، ولكن من بعد غادي يخرجوا غادي يقولوا اللي بغى يسافر ضروري يدير التلقيح. كونوا اكيدين انهم غادي يجيو غير بالسياسه، ما غادي نعرفوا راسنا امتى درنا التلقيح. ودابا غادي ندوزو نشوفوا شحال تاع الناس اللي ماتوا، شحال تاع الناس اللي تصابوا، وشحال تاع الناس اللي تشافاو، يعني الحاله الوبائيه في الطاليان. فبالنسبه للتاريخ ديال اليوم اللي هو 27 في شهر 12، فاول حاجه اللي غادي نبداو بها غادي نشوفوا شحال تاع الناس اللي داروا لهم التحاليل في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه ولقاوهم مصابين. فبالنسبه للعدد ديال اليوم هابط بزاف الحمد لله، وكنتمنوا ان شاء الله يزيد يهبط. العدد هو 8913 واحد اللي لقاوه مصاب في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. كنتمنوا يا ربي لهاد الناس يتشافوا عن قريب العاجل ان شاء الله، والله يشفي جميع مرضى المسلمين. ودابا غادي ندوزو نشوفوا شحال تاع الناس اللي ماتوا في الطاليان. فبالنسبه للعدد ديال اليوم اللي هو 298 واحد اللي مات غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. كنتاسفوا لهاد الناس والله يرحم جميع موتى المسلمين. ودابا غادي ندوزو نشوفوا شحال تاع الناس اللي تشافوا اليوم في الطاليان. فالحمد لله هو الشكر لله، العدد ديال اليوم مزيان، يعني هادو هما الناس اللي تشافوا في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. العدد هو 7798 واحد اللي تشافى غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. فالحمد لله هو الشكر لله. فهادو هما اخر الاحصائيات ديال اليوم، ومن هنا غادي نكونوا وصلنا نهايه الفيديو. كنشكركم على التتبع ديالكم، كنشكر اي واحد اشترك معنا في القناه، كنشكركم كاملين. ولا كنتوا اول مره غتشوفوا معنا هذا الفيديو، مرحبا بكم في قناه حسناء ايطاليا، مرحبا بكم كاملين. ما تنسوش تشاركوا معنا في القناه وتفعلوا الزر ديال الجرس باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد. ومن هنا غادي نقول لكم احبكم جميعا في الله، ودائما ولن ننسى لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. تلاقوا ان شاء الله فيديو جديد، مع السلامه، واحب